السلام عليكم البنات، لاباس؟ بخير، لاباس عليكم؟ يعني اموركم مزيانه؟ المهم البنات، ان شاء الله غادي نبداو واحد الروتين. المهم جينا راني جيت نخرج كلشي كاع ديال. دابا غندير واحد الطاجين ديال بيض. المهم عندي واحد السمية داير بحال الكلامار ولكن ماشي كلامار. دابا حكيت البنات هنا واحد ثلاثة المطيشات كبارات، ودرت جوج دروس كبار ديال الثومه، ودرت الربيع هذا مخلط، كزبر المعدنوس. دابا ان شاء الله غادي نبدا ندير العطريه. الروز ديالها كيتسلق، نعمرها بالروز ان شاء الله. غادي ندير التحميره. هذا لاصوص هو الاول اللي غادي نطيب ان شاء الله. هنايا الابزار، وهنايا الكمون. العطريه غادي نعاودها نيت في الروز حتى هو. سكينجبير كنقويش باش ما يجيش طاغي، ما تجيش العطريه طاغية على الحوت. ندير زيت الزيتون. صافي غندير شي تشحر ان شاء الله. منين نتشحر نرجع معكم. هنا البنات غادي ناخذ هاد الرجيلات، غادي نقطعهم وغنديرهم في الطاجين. شوية غنديرهم في الطاجين، واللي بقى غادي نديرو مع الروز باش يكون فيه لداخل. بصح كيطيب كيتعطل. دابا الروز غيكون مسلوق، وهذه خفيفة يعني في ساعة كتعطلش كاع في الطياب. راكم عارف الحوت كامل ما تيتعطلش في الطياب. كتجي فيه لذيذ، كتجي فيه غير شربوا البنات غادي يجيكم غزال. وهادو كيكونوا لها بجنابه، صافي غادي نديرهم، غادي نقطعوهم ونديرهم ان شاء الله. كيطيبوا كيتكمشوا البنات، تيبقاو هكايا. صافي نسمع معايا ان شاء الله. زوينة من هاد القشرة كتكون ليها هنايا الفوق جلده. راه كتهزيها كتبعك. فهي كلها تولات. هنا البنت الرز وسقسو، ندير معاه الرجيلات. غنحك الدريسات تاع الثوم. ندير العطريه الزيت. المهم بغيت ندير زيت الزيتون نديرو، بغيت ندير زيت المائدة باش تخلطو بيناتهم يعجبكم. دابا ان شاء الله غادي نبدا ندير العطريه. بسم الله. المهم العطريه كل هذاك اللي درت في، حيت ما كنتش كنهضر دابا، العطريه. الطريه اللي درتها في la sauce هي اللي غادي ندير دابا. المهم سكينجبير، التحميره، البابريكا، الابزار، الكمون، الخرقوم، سكينجبير، طبعا الملحة القياس. صافي، ما نكثروش الملحة حيت انا déjà سالقه الروز بالملحه. صافي، غادي نخلط هادشي كامل ان شاء الله. هاد القزبر ومعدنوس ما كنعندو في ال congélateur، يعني بقاو مجموعين. ما كيعجبني اصلا نخدم بيدي واليد فيها البركة. صافي، دابا ان شاء الله غادي نبدا ناخد هاد باش نعمر فيهم. كتجي بحال الجويبات، بحال نعمر وحده نوريها لكم. بغيتو تسدوهم بال cure-dent، اخر كنتقبوهم باش ما كيطرطقوش، حيت لما تقبتيهاش كطرطق. ما تعمرهاش بزاف باش داك العمارة ما تخرجش منها. هاهي كيفاش كتجي البنات. صافي، دابا غادي نعمر هاد الاخرين اللي بقاو ليا. كاين تبارك الله ما عرفتش كاين شي 4 ولا 5 اللي كاينين. صافي، وانتم معايا. دابا البنات هنايا الطاجين غلا، دابا غادي نبدا ننزل فيه هاد الجويبات. هادشي اللي بقى نديرها غير هنايا في الجناب. صافي، دابا البنات نغطي عليه ونخليه كيطيب ونمشي نكرص الخبز ان شاء الله. غنسمع معايا تمشي. هيا العجين البنات بعد ما خمرات، دابا غنخوي من هاد البرد اللي فيها. هاد العجين بدون دقيق ابيض، قمح بوحديتو، ما كانت لكا ما شي حاجة، غير كنجمعها. ها هو البنات، غير كنجمعها وكنخليها في القصريه، نرش عليها شوية الماء من الفوق. صافي، كنخليها. دابا عاوتاني نخليها بحال هكايا، نعاود نخليها تخمر الخمرة الثانية ان شاء الله. وهانتوما معايا تيطيب، غتشوفوا كيفاش كيجي. البنات هادو هو الحليب اللي كنشرب اللي كناخد، حيت انا متبعة النظام، نظام الطيبات اللي متبعة انايا. هذا lait sans lactose، وهذا العصير. نوبه كناخد ديال العنب، نوبه كناخد هذا، كل مرة واش كناخد. يعني هادي 100% eau de coco، هذا ماء نتاع كوكو. هادشي اللي كناخد انا، ما كنشربش هذاك الشيء الليمون، داكشي ما كنشربوش. هاد العصائر اللي غادي ندير دابا راه على قبل الوليدات. دابا ان شاء الله غادي ندير، عندي هنا 4 الباربات، 4 هاهما، وعندي 2 خوخات، عندي ال mangue كان في congélateur، عندي اناناس هو كان في congélateur، وعندي هاد les fruits rouges. صافي، هادشي اللي غندير. وكندير غير الماء نتاع هذا نتاع القلة هو اللي كندير، ما كنديرش الماء من الروبيني. الا كان عندي الماء معدني راني كنستعملو حتى هو. يلا نتوما معايا تنحصروا. Bien هاد ال fruits rouges تنكون في ال congélateur باش كيكون شوية زيت مفتين، ولكن غادي ندير الحمد لله الشكر لله. وكل واحد البنات كيمشي على قدو. انا ماشي كنتفخم عليكم ولا تنقول لكم راني لاباس عليا ولا شي حاجه، ولكن راه كل واحد كيمشي على قدو. يبغى يدير الليمون والتفاح banane. فكرتوني نيت ندير واحد البنانه حتى هي. ها هي شتو البنات، القلة الماء ديال القلة هو نديرها، نزيد بنانه ونطحنو. يا البنات الطاجين كيفاش جا ان شاء الله جا معلك. هانتوما يعني بقى سالقه في داك المريقه شفتو. وهنايا العصير يعني عطاني قرعه، الاخرى تقريبا غادية باش تعمر. وهنايا الخبيز، الخبيز اللي قلت لكم تاع القمح، قمح بوحديتو البنات. بلاتي نقطع لكم تشوفوا كيفاش جا. ها هو البنات الخبيز، شوفوا كيف جا، كيجي مدلوك واخا بلا دليك ما دلكتو ما حتى شي حاجة. ها هو كيفاش جا، ولكن راه خليته خمر جوج مرات، غير الملحة والخميره صافي اللي فيه والماء، يعني ما فيه لا زيت لا داك سميتو محسي لا حتى شي حاجة. هما كلهم هكا تبارك الله. وباقي 4 اخرين كيطيبوا، حيت انا كنعجن مرة ما كنبقاش كل مرة نعجن. وهنايا البنات العصير اللي درت معاكم، بسم الله، بقى خاطر هذا. ضروري خاص يتحرك حيت الماء كيهبط لتحت وداك الاخر كيطلع للفوق، وطحنوه مزيان باش ما يبقاش فيه داك الحشف. الا بغيتو تصفيوه صفيوه. صافي البنات، هذا هو غدانا تاع اليوم ان شاء الله. ها هو هنا العصير وهاد الطويجين، يعني هذا بحال الشكل ديال الكلامار، ولكن ماشي كلامار، عنده واحد الاسم اخر ما عرفتش هذاك الاسم تاعو. صافي هادشي اللي كاين البنات، والخبيز. ونتمنى هاد الروتين نتاع اليوم يعجبكم، وما تنساوش ديروا like و partage فضلا وليس امرا. وتنقول لكم الناس الفيديو اخر، تنقول لكم تبقاو على خير، وشكرا على دعمكم ليا، وشكرا والى الملتقى ان شاء الله الى فيديو قادم.